أنا اسمي محمد شهاب أسعد. أنا لي يومين الحمد لله من فضل الله عم بطلع أنا وعائلتي بمسيرات تأييد للدكتور بشار الأسد اللي الله يديمه فوق راسنا ويحملنا إياه من كل الأعادي. أولت امبارح المسويات تأثر أخوي عني بالمسيرة، عم بستناه أنا عند القوس بساحة الأمويين، وبنتي واقفة على ظهر السيارة حاملة صورة للدكتور بشار الأسد اللي الله يديمه يا رب. بتفاجأ تاني يوم الصبحيات وأنا عم أقلب بين المحطات بقناة أورينت اللي بتدعي إنها قناة المشرق أو قناة صادقة، وهي فشلت إنها تكون صادقة. حاطة صورة بنتي ومعي صورة الدكتور بشار، وكاتبين بدالة أطفال تعارض الحكم، يعني كتابة وكلام. أطفال تعارض الحكم في سوريا. طبعا حاولت اتصل بالقناة كتير لأكثر من ساعة واستهجنت الموقف، وللأسف ما كانوا يعطوني إذن ويرفضوني رفض كامل. حاولت اني ابلع الموقف شوي وامشي. الظهريات اجيت من دوامي بتفاجأ ببنتي عم تقول لي يا بابا انا مشيت وراسي بالارض. قلت لها خير بابا؟ قالت لي في شباب بالطريق قالوا هي البنت اللي معارضه الحكم بسوريا. فما هان علي الموقف، فما كان لي ملجأ وحيد بسوريا كلياتها غير التلفزيون العربي السوري اللي الله يخلي لنا اياه بينقل الصوره الحقيقيه والموقف الحقيقي اللي دائما بيخلي صوره البني ادم في سوريا ايا كان مرفوع راسه، وان شاء الله بيعطيني حقي بهالقناه السيئه وكل القنوات السيئه يا رب. والله يديم لنا الدكتور بشار الاسد فوق راسنا ويحميه من كل عادي ومن كل ظالم ومن كل غاشم من جوا ومن برا يا رب. وشكرا لكم. أنا كنت رايحة مع أهلي على المسيرة، كنت واقفة على ظهر السيارة وماسكة صورة الرئيس بشار الأسد، وأنا كنت رايحة على المدرسة. كنت أنا الصبحيات رايحة، كانوا في شباب عم يقولوا هي البنت المعارضة، ورفقاتي كمان هيك كانوا عم يقولوا لي نحن نحب بشار الأسد، الله يخلي لنا.